اي جات بطبوطه، اي جات بطبوطه. توحشتكم، شوف ما قدرتش نصبر عليكم ولا غير راني واقفة بالسيف، mais قلت نجي نطلع عليكم وحبيت نتشكركم ونقول لكم يعطيكم الصحة. عباكم vraiment شغل هذيك الفرحة هذيك اللي فرحتوها لي، وهذوك les messages اللي لحقوني والكلمات الشابين، ربي يجعلهم في ميزان حسناتكم وربي يدوب ليكم كامل الافراح، والله العظيم من كامل قلبي. الحمد لله يا ربي اللي سلكت بخير، وال bébé راهي الحمد لله تانيت. صح c'est pas du tout facile، mais لا غالب لازم il faut avoir du courage باش نطيح لكم هذوك تاع الكور، هذوك البطبوطه تاع à l'algérienne à l'ancienne، الفولاره النفاس. ما نقدرش نضحك بزاف، كنت تعرفوا c'est vraiment douloureux. المهم جيت نقصر معكم شوية، نخليكم هنا barre de questions. خلوا لي les questions تاعكم هكا باش نقصر، راني عيانه عباكم الهضرة تلفت لي معاكم. Alors بطبوطاتي، شوفوا هي ماشي accouchement normal parce que c'était impossible pour des complications، donc programmaوني directement césarienne. كنت دايرة ال courage et tout، من بعد كي رحت je me suis sentie seule، شغل paniquيت روحي، درت stress لروحي au point وين طلع لي السكر وحسيت روحي خلاص تخنقت، قلت c'est bon حنموت. Donc heureusement l'équipe اللي تماك شغل وقفوا معايا et tout، ils m'ont rassurée. Même كانوا كاينين زوج قبلي اللي قالوا لي ما تخافيش ما منايا هكا، شغل ريحت شوية. ومن بعد كي دخلت la salle تاع l'opération داروا لي الابره تاع الظهر، ما حسيت بوالو، شغل خلاص moralement قلت ما واش يدير الميت في يد غسال وما نحس بالوجع على غالب. ومن بعد كي بدات l'opération ما تحسوش كاع parce que anesthésie. Donc voilà، ومن بعد حتى وين يعطوا لكم le bébé تاعكم وتطلعوا شنو ما تقدروش تمشوا et tout. Après سهر الليالي، واش نحكي لكم، واحد السهريات، mais لا غالب c'est plus fort. واش راح نديرو، مع ان ما نديرو. الدبانه هبلتني على بالكم سانطه.